انا جيت حضرت غرض، حسوي كيكه بهذا الكوب الاصفر. اولا كبير، ثانيا هذا القياس من اشتغله يسوي لي هذا القالب القزاز وهذا. وطبعا هذا القالب هواي يسألوني عليه، فطومه من جبتي؟ اشتريته من الشورجه ب 15,000. اكو نوعيات كلش هوايه. هذا جرانيت اسمه، شوفوا هذا شكله. طلعت هيل، هذا الكوب، هذا الزيت، هاي برتقالات شوفوا بلشات يتعبن احنا نستغلهن. وهذا الشكر طلعت، بيكنج باودر، فانيلي وطحين وخلاص. بس نبلش بالعمل. وبيض بعد، هسه اطلع بيض بشكل سريع، ما نريد نطول بالكيكه. احنا منزليها هواي، هاي 4 بيضات اوكي على هاي الكميه راح اشتغلها. عصرت برتقال، هذا برتقال طبيعي سويته كوب. ايش قد ما اعصر انه اسوي لي كوب، ما اخففه بمي، يعني عصير برتقال طبيعي مركز من شجره الخلاط. هذا برشت هاي الكميه برش البرتقال. المبراشه سواء خشنه او ناعمه، اثنينهن يرحم، ماكو اشكال. كتبوا لي فطومه الكيكه نحط لها قشور برتقال تطلع مره. شوفي يجوز اكو نوعيه برتقال يجي مرات هذا ما اعرف مستورد يجي بيه مروريه، يجوز تمام ماكو اشكال. وفي القشور حطي عصير البرتقال بس، وعندك هيل مطحون وفانيلي، انحلت السالفه. يعني كلش سهله، ما يريد لها اي صعوبه. بس انا احط قشور برتقال يعني تعزز لي النكهه. هاي 4 بيضات، كوب ونص شكر، وهذا النص كوب. راح نحط كوب زيت، نكتفي بهذا القدر، يعني كوب بس ما متروس هيك. هاي اخفق لمده دقيقه. اتفقنا؟ وبلشت اشتغل بالكيكه. انا شغلت الفرن على الجوه، هسه اشرح لكم على الفرن، بس المهم انا شغلت الجوه. بعد ما خفقت دقيقه واحده راح اضيف هذا عصير البرتقال كوب كامل. استمر اخفق ليش وقت الى ان احس الشكر ذاب. اوكي متفقين؟ انا اخفق راح اضيف هذه القشور. هي ما تاخذ وقت بالخفق، كلش سهله. ملاحظه بسيطه، هذا الكوب يسوي لي كميه كبيره. اذا واحد قالبه كبير تمام، اللي قالبه صغير يستخدم بلاص صغير او كوب صغير نفس المقياس. والبيض بدل 4 بيضات 3 بيضات يحط، ما ياثر البيض. عسى ما تحطون 4 5 ما ياثر بهاي الكيكه. ايش قد ما تحطون حطوا عادي، يعني هاي الكيكه حتى ببيضتين تنجح، بس انا احط 4 بيضات عادي. هسه حسيت الشكر ذاب. شلون احسه ذاب؟ من هذا اللون يصير هيجي عباك بدون حبيبات بيه، هيك صافي. هو يعني يبين يبين. طبعا اسم الله عليكم ايدي توجعني. ليش؟ هاي اخويا مو يشتغل بالتوك توك، فاشتافه توجعه من السياقه، فيجي يقول لي فاطمه اشتافي. وامي هم نفس الشيء خطيه مفاصلها، واجيب بهذا مفاصل المرهم البيفكس وادهن لهم اشتافهم رجليهم. ادري طايحه. قولوا لي كلمه حلوه حتى دا يصير زينه. تحبوني لو لا؟ يعني هسه حسيت بألمها من جاي اخفق. ها هي. نجي على الطحين. شو استخدم؟ استخدم طحين الفاخر الاصلي كويتي، سعره ما اعرف هسه 2000 الا ربع. يجي بيه مقلد سعره 1000 او 1000 وربع. تمام. هاي نقطة ثانية، اذا ماكو طحين فاخر اي طحين صفر. هذا شنو الطحين؟ هو هذا الفاخر نفسه بس اكو وزن. فقال لي خذي ابو المحل، قال لي خذي الوزن هم اصرف لك احسن وهم نفس النتيجة، فاخذته. قبل ايش قد كنت احط كوبين او كوبين ونص. هسه لهاي الكيكه جاي احط 3 اكواب وتطلع تجنن. هاي 1 وهاي 2، وانخله ضروري انخله، خاف مفصفص شي. هاي 3 اكواب صارت هذا القوام. هاي المرحله مغلفين بيكنج باودر وزنه 10 غرام. هذا 10 غرام. هاي 2 ومغلفين فانيلا هذا 5 غرام وزنها. يا جماعه يعني هاي شنو؟ هاي اللي بشكل يومي، اذا مو يومي بين يوم ويوم انا اسويها. الهيل كل شيء يسويها ريحتها طيبه، طعمها طيب، بس مو اي هيل. هيل هذا يبيعوه بربع دينار ب500 دينار، لا هذا تجيبه من الشورجه يعني غالي وزن. اخفق يعني هواي كثير قوي. اوكي كلش هواي الى انا احس كل شيء امتزج.
يعني نقدر نقول نخفق بعد دقيقة. وها هي جهزت الكيكة. هاي القوالب دهنت هنا براشي يعني طحينية. اللي ما عنده راشي عادي كلش، يعني مرات ما عندي راشي احط زيت وطحين كلش عادي. فطومة الراشي ما يغير طعم الكيكة؟ لا ما يغير طعمها. ما يحرق الكيكة؟ لا عادي ما عليها شيء. تدرون مرات يكتبوا لي فطومة شلون ما تضبط عندنا والله نسوي نفس الخطوات مالتك. اتمنى تكون قريب يمهم واني اروح واسوي لهم واسوي لهم وبلا نجحت لهم نجحت. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هنا احنا ما نريدها كبيرة. حتى يكفينا نحط ذاك القالب العنوني. طبعا هذا القالب العنوني الصغير، هذا كلش صغير شوفوا هيك يعني اقل من الايد حجمه. ما راح اخليها اسويها. ليش؟ لانه اني من ادخل الكيك للفرن لازم انا نص ساعه ما افتح باب اللي يقول انه الكيكه تهبط عندي. شنو السبب؟ مرات والله اشرح بالتعليق بس يصير التعليق كلش طويل، فطومه الكيكه نخبطها وتنفش بالفرن بعدين تهبط. اول شيء انا هسه الفرن حمى مشغله جوه بس. اوكي هاي اول شيء. ثاني شيء طباخي اسمه يونيون اير مصري كلش زين. اللي عائلته صغيره اي انصحه يجيبه، اللي عائلته كبيره لا ما يكفي. احنا هسه ما جاي يكفينا، ان شاء الله مستقبلا نشتري كبير. شنو فائدته هذا؟ الفرن مالته ناره معتدله تجنن، كلش تعبان يعني قديم واستخدامي له هوايه. فشلون تعرفوا هو هذا المصري؟ هنا مرسوم، مو مرسوم، تجي لافته هيك الشيف الشربيني شيف مصري. شوف يعني من قد ما احب المصريين حتى طباخي مصري. المهم هنا يجي مرسوم شيف مصري او اكو ثاني هم شخص شيفات هنا مرسومين. وهذا مصري اسمه يونيون اير. وقتها اخذناه 230 الف، ما اعرف هسه ايش قد سعره. تمام بشغلته هذا. شوفوا هذا الجو. ممكن تقولوا لي فطومه ايش قد درجه الحراره؟ انا فرني ما بي درجه حراره. اوفن كان عندي انطيته لاختي، ان شاء الله نشتري عادي جديد، بس انا حابه الشغل بهذا. هذا الجو وهذا الفوق اقدر اشغلها اثنين سويه. اي ما استخدم الفوق ابدا، هي الكيكه تاخذ لون منها وبيها. هذه ضعوه خليتهم بالفرن نص ساعه. يلا افتح الفرن. هاي كيكاتي ياخذن 40 دقيقه تقريبا. وشلون اطلعها؟ شو وقت اطلعها؟ من اشوفها اخذت لون من فوق هي راسا اطلعها خلاص. ملاحظة أخيرة، اللي الطباخ مالتهم يعني هذا الكريازي اللي ناره قوية كلش تلهب، يعدل النار يخليها نار معتدلة ويرفع السيم كمباية. واللي يشتغل بفرن الأوفن عادي حتى ذا على أعلى درجة. المهم شوفوا يا بايه ترهم خلوه وكل شيء ما عليه، هم ورا نص ساعة فتحوا وتشيكوا. ترى بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. كيكاتي الجميلات طلعة عيني. اللي يقول الكيكه ما تهبط بالفرن، شوفوا يعني انا فتحت عليها باب الفرن كنت مستوني ودخلتها ولا هبطت ولا شيء ونجحت. اني شوفوا تجنن. عيني كملني. هذه كملين ما شاء الله، بس لو باردة تنزل قالب. انت اللي انحفرتي راح اقصك. هي المشكله بعدها حاره. اوكي خليني اقولها وهن خبط. شوف شكلها شلون تصير. تبي باكر اقلب لكم اياها وشوفوها شلون قالب تنزل.